اذا محتاج لك درجتين بالعربي وتنجح، تعال خل اعطيك اياها. من وما يجي وراها فعل متعدي، المتعدي اذا استوفى من وما في محل رفع مبتدا، اذا ما استوفى في محل نصب مفعول به. شلون تعرف الفعل متعدي لو مو متعدي؟ اذا اندعم الكيه متعدي، اذا ما اندعم لازم. استاذ شنو كيه؟ الكيه كاف وياء وهاء. الفعل اذا قبل يتصل بهن متعدي، اذا ما قبل لازم. يعني شنو؟ يعني الفعل مثلا كتب يقبل هاء كتبه متعدي، الفعل نام يقبل هاء نامه لا مو متعدي. هسه شلون نعرف المتعدي اللي يجي ورا من وما استوفى لو ما استوفى؟ بسيطة، سد واقرا، راح ابسط لك اياها. قال تعالى: قل من انزل الكتاب الذي جاء به موسى. سد اسم الاستفهام من، اقرا وراها انزل الكتاب الذي جاء به موسى. ايش انزل؟ الكتاب، يعني استوفى. هسه خل اقول لك ايش وقت ما يستوفي. قال تعالى: إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. شوف اللي وراء اسم الاستفهام ما تعبدون، تعبدونه متعدي، سد واقرا تعبدون من بعدي، ايش تعبدون؟ ما مستوفي، إذا هذا المتعدي لم يستوفي. هسه الفعل تعبدون ليش متعدي؟ لأن دعمته الكيه.